السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كاين واحد le laine deux pièces، شي حاجة اخر ما كاين. le laine deux pièces، المهم الفوقاني كيجي هكا والتحتاني هو هذا، كيجي خفيف ومبرد، كيجي مبرد. ال deuxième ديالو هو هذا، يعني القميص ديالو، ها القميص ها الفوقاني، اللون في اللون، كيجي زوين صراحة ومبرد وطايح وما كيتكمش بزاف. اخر ما كاين، اخر الاخبار. كاين في هاد الزواقه وكاين في هاد الزواقه، يعني تقريبا في شي ربعه الزواقات. كاين هاد الزواقه هادي، ها هي التحتاني ديالها كي داير تا هو، وكاين هاد الزواقه هادي. بالنسبة للوينات، كل زواقه واللوينات ديالها، يعني هو كيجي صراحة طايح ومبرد زوين. التحتاني اللون في اللون، يعني كيجي اللون في اللون، ها نتوما شتي.